بسم الله الرحمن الرحيم. الأخوة الأعزاء طلاب دبلومي القانون العام والعلوم الاقتصادية، كل التحية والتقدير لكم جميعا. إن شاء الله بإذن الله تعدي الأيام ده على خير، ومن دلوقتي بقول لكم كل سنة وأنتم طيبين، وإن شاء الله يحل علينا وعليكم رمضان وإحنا في أفضل حال، وتعود الحياة إلى طبيعتها وتفتح المساجد ونواصل رحلتنا في الحياة. أنا النهاردة مخصص المحاضرة للدبلومين، لأن أنا هتكلم على أمر يخص أبنائي أو إخواتي في الدبلومين، سواء في الاقتصاد أو في القانون العام. الأبناء الأعزاء والإخوة الأعزاء في دبلوم القانون العام، سواء في مادة المشروع البحثي أو البحث الخاص بمادة المالية العامة، والإخوة الأعزاء برضو فيما يخص المشروع البحثي ومادة الاقتصاد الدولي في دبلوم الاقتصاد. الجميع موضوع البحث مش عايزك يعني تعقد نفسك أو تكره نفسك. أنت درست مادة قاعة البحث في الفصل الأول. كل اللي احنا محتاجينه منك إن شاء الله، أو اللي أنا شخصيا محتاجه منك، أحس بجهدك. طبعا موضوع أبحاث منقولة أو أبحاث متاخدة من هنا أو من هنا يا أولاد، ده موضوع بيؤلمني جدا، وأضراره كبيرة جدا، وتأثيره خطير جدا. وبالتالي كل اللي أنا عايزه منك إن أنت تبذل مجهود، مش عايز منك أكتر من كده. مجهودك أنت، أنا عايز أشوف مجهودك أنت، وهيكون مقدر، وأنتوا تعلموا تقديري ليكم واعتزازي بيكم جميعا. وبالتالي المشروع البحثي الخاص اللي هم 30 درجة، سواء الاقتصاد أو دبلوم القانون العام مادة المالية العامة، اختار أي عنوان في المقرر اللي أنت بتدرسه. يعني ناخد مثلا أبنائي في دبلوم الاقتصاد بندرس الطاقة النووية. في عناوين كتيرة جدا. كلمني يا أخي عن نشأة صناعة الطاقة النووية، كلمني عن الأبعاد الاقتصادية لصناعة الطاقة النووية، تكلمني عن التكلفة في صناعة الطاقة النووية، تكلمني عن الأبرز اللاعبين في صناعة الطاقة النووية، كلمني عن متطلبات قيام هذه الصناعة، تكلمني عن دور العنصر البشري في صناعة الطاقة النووية. يا أخي هات تجربة دولة مثلا، خد تجربة فرنسا واعمل فيها بحث معايا، خد تجربة الصين النهاردة والهند اللي هم صاعدين في عالم صناعة الطاقة النووية معايا يا أولاد. وبالتالي اختار أي عنوان. طيب أنا اخترت مثلا وليكن موضوع متطلبات قيام صناعة الطاقة النووية. الدكتور ده عارض في كتابه لهذا الأمر. طيب هو البحث إن أنا آخد من كتاب الدكتور ده بس؟ يبقى ده نقل. يبقى أنت كل اللي أنت عملته إن أنت جبت جزء من كتاب الدكتور ده وحطيته. يبقى كل اللي أنت عملته إن أنت نقلت من كتاب الدكتور ده cut and paste or copy and paste. عملت نسخة ونزلتها عندك وعملت اسمك وبياناتك وكأنك عملت بحث. لا، ده مش بحث. البحث ان انت تبذل قدر من المجهود، والمفروض الكلام ده انت درست في قاعة البحث. شوف الدكتور ده قايل ايه، ادخل على الانترنت وشوف الدنيا عليها ايه. الناس اتكلموا في موضوع مثلا، اذا كنت هتتكلم عن الابعاد الاقتصادية لصناعة الطاقة النووية، اكتب كده اثر الطاقة النووية على الاقتصاد. هتلاقي كتابات كتيرة قوي، هتلاقي أبحاث منشورة، هتلاقي أجزاء من كتب، هتلاقي مقالات صحفية، هتلاقي تقارير دولية. أنا مش بقول لك تجهد نفسك، لأن البعض ممكن يتخيل أن أنا بقول له روح انتحر. لا، ما تنتحرش. كل الحكاية أن أنا عايز أشوف في الصفحة كده أكتر من مرجع، مش مرجع الدكتور ده بس أو مرجع الدكتور أحمد جمال بس. خلاص، كل المطلوب منك أن أنت تنوع كده في الصفحة. ذهب البعض إلى كذا، أو فيما يتعلق بالآثار الاقتصادية أنها توفر كذا في الوقود أو توفر في تكلفة الإنتاج، في حين هات فقرة تانية بقى جايبها من على النت، جايبها من جريدة، جايبها من بحث، جايبها من مقال، جايبها من whatever بقى. خلاص، وبالتالي بهذا الشكل تعمل لي البحث بتاعك بتاع 30 درجة. خلاص يا أولاد، الكلام ده يكون في إطار يعني ماكسيمم 25-30 صفحة. يعني يوم ما تكتر في البحث بتاعك بتاع 30 درجة ماكسيمم 30 صفحة، ما تزودش عن كده. خلاص، تقيد فيه بقى بالعنوان، المنهجية، اعمل بقى اللي هي الفصول، تقسيم البحث إلى فصول، فصل أول وفصل ثاني وفصل ثالث، ومختوم بخاتمة، وفي الآخر قائمة المراجع. يعني أنا بقول لك من دلوقتي بيسر عليك وبوفر عليك دلوقتي قبل ما تبعت البحث بتاعك للموقع بتاع الكلية. خلاص، يبقى هتختار أي عنوان فيما يخص، أنا بتكلم على أبنائي بتوع اللي بيدرسوا الطاقة النووية اللي في دبلوم الاقتصاد. نفس الأمر بالنسبة لأبنائنا الأعزاء اللي بيدرسوا معايا أنا والدكتور أحمد جمال مادة المالية العامة. دكتور أحمد جمال بيشرح لكم مقرر بسيط عن ما أعتقد المسألة المعاملة الضريبية أو شيء من هذا القبيل، أو التهرب الضريبي.
اختار أي جزئية في هذا الموضوع، اختار أي جزئية في الجزء بتاعي. أنا بدرس لك مبادئ المالية العامة، وإن شاء الله هنزل لكم أبناء طلاب دبلوم القانون العام عدد من المحاضرات، حوالي 3 محاضرات، دول اللي أنت مطالب معايا بيهم إن شاء الله فيما يخص الجزء بتاعي. خلاص؟ وهقول لك هنقف لغاية صفحة كام. الكلام ده هنزله يمكن الأسبوع ده أو الأسبوع القادم بإذن الله. خلاص يا أولاد؟ يبقى إذن البحث بتاع ال 30 درجة لطلاب دبلوم القانون العام أو طلاب الاقتصاد دبلوم الاقتصاد في حدود 30 صفحة. اختار أي عنوان في مادة المالية العامة. أنا كتاب المالية العامة بنعرف يعني ايه موازنة وأهمية موازنة ومبادئ إعداد الموازنة. يا أخي هات مبدأ مثلا عمومية الموازنة واشرحه، وهات من كتاب الدكتور ده وكتاب الدكتور أحمد جمال وكتاب الدكتور سيد وكتاب حسنين وكتاب عبد الله وكتاب كده، هات من على النت. وبالتالي اعمل لي في حدود زي ما قلت لزملائك في دبلوم الاقتصاد نفس الحال، في حدود مثلا الصفحات ال30 تكون نوعت وعرضت في كذا فصلين 3، وفي النهاية خاتمة ومقترحات، ويبقى في قائمة من المراجع ما تقلش مثلا عن 7 8 10 مراجع، مثلا في الحدود 10 مراجع اقبلها منك مفيش مشكلة خالص. لكن تحط لي مرجع واحد يبقى ده مش بحث، ولا الكلام ده غلط؟ يبقى بالتالي الكلام لكل الأبناء سواء في دبلوم العام أو دبلوم الاقتصاد. مادة المشروع البحثي اللي هي المادة اللي من 100 درجة، طبعا المادة دي عايزة منك جهد أكبر يا أولاد. يعني البحث ده بحث مادة كاملة. المادة دي مادة نجاح ورسوب، مش 30 درجة، لا ده احنا بنتكلم على 100 درجة. ده محتاج منك جهد أكبر، تدقيق أكبر. ما بقولكش تعمل رسالة ماجستير ولا تعمل رسالة دكتوراه. عايز أشوف شخصيتك في هذا البحث، كأنك ألف from A to Z، تاخدني من البداية من العنوان لغاية الخاتمة والتوصيات، وتحس نفسك كده ان انت لك قيمة. يعني انا بجهزك دلوقتي بالبحث ده علشان تعمل دكتوراه، يعني او ان شاء الله باذن الله بعد ما تخلص الماجستير تعمل رسالة دكتوراه. الكلام ده مش هيحصل الا اذا عملت مشروع بحثي لائق ومحترم توافرت فيه مقومات المشروع البحثي. يعني بنقول ممكن المشروع البحثي بتاع ال100 درجة سواء بقى في دبلوم الاقتصاد ودبلوم العام، الطلبة اللي مسجلين معايا المشروع البحثي يعني ممكن يبقى في حدود 50 صفحة، هقبله مفيش مشكلة، لأن أنا بتكلم على حاجة كبيرة هتتقيم عليها في ال100 درجة بتوعك. يعني الموضوع مش بسيط. خلاص يا أولاد؟ وبالتالي أنا محتاج منك إن شاء الله تعمل بحث محترم له العنوان اللي اتفقنا عليه واللي وافقنا عليه واللي أنا وافقت لكم عليه، مقسم طبعا بالمقدمة الأول، وبعد كده التقسيم بتاعه إلى فصول، فصل أول، فصل ثاني، فصل ثالث. الفصل يقسم إلى مبحث، المبحث يقسم إلى مطلب، كأنك بتعد مشروع رسالة صغير. القاسم المشترك في اللي انت بتعرضه ده كله من أول صفحة لآخر صفحة هو إشكالية البحث. انت اخترت بحث مثلا هتعمله عن الأسباب الإدارية للتهرب الضريبي، ما تروحش تكلمني بقى وتتعمق في الأسباب النفسية وتعمل لي فصول عن الأسباب النفسية أو أسباب السياسية. أنا بتكلم عن الأسباب الإدارية، يعني البيروقراطية والفساد وغياب الحكومة الإلكترونية والكلام ده، كلمني عن ده. لكن تروح بقى تكتب لي أبص أمسك البحث، ما عشان كده أنت البحث ده من 100. لو لقيت مثلا البحث بيتكلم على موضوع معين قالك عامل لي نص البحث في مسألة أخرى، بتناقشني في أمور أخرى، خدتني سكة بعيدة، يبقى أنت هنا ما تأسستش صح. لا، أنت درست مادة البحث. المفروض البحث عبارة عن كل متكامل، كل كلمة بتكتبها في هذا البحث بتخدم على موضوع البحث. أنت دلوقتي بتحاول تعرفني على الأسباب الإدارية للتهرب الضريبي، يبقى إذن الأسباب الإدارية لازم الأول نعرفها هي الأسباب الإدارية، ويعني إيه فساد إداري، وإيه علاقة الفساد الإداري بالتهرب الضريبي، ويبقى في فصل آليات الحد من بيروقراطية الجهاز الإداري، تعمل لي فصل عن تجربة دولة محترمة قدرت إنها تطور من الجهاز الإداري والإدارة الضريبية والحكومة النهاردة دلوقتي زي في دبي بتدفع الضريبة وانت قاعد في بيتك، بتبعت الإقرار الضريبي بيرد عليك الأونلاين، بتبعت له البيانات بيقول لك الضريبة اللي عليك كذا، بيبعت لك رقم الحساب تكون في ثانية. العملية دي ما بتاخدش 3-4 دقايق وانت قاعد في السرير بتاعك. ده هنا تغلبوا على قضية العقبة الإدارية. فانت تجيب لي تجربة هم عملوا ايه، وبناء على الكلام ده لما تختم كلامك بقى في الخاتمة والتوصيات تحط توصيات، تقول علشان نحد انا جايب لك جاست او مجرد نموذج او مثال تقدر تقيس شغلك. تختم بقى تقول ده احنا من خلال دراستنا لهذا الموضوع تبين لنا انه من اسباب التهرب الضريبي سبب رئيسي وهو بيروقراطية الجهاز الإداري والفساد الإداري وما إلى ذلك، وإن ده بيؤدي إلى كذا وكذا،
ومن خلال دراستنا وجدنا في التجارب المقارنة كذا وكذا. أنا بقول الكلام ده لكل أبنائي، عشان كده لما تيجي، وأنا الكلام ده بنشرحه في دبلوم الاقتصاد بتوسع أكتر، عشان لما تيجي تعمل رسالة دكتوراه الفصل أو الباب المقارن هو أهم ما في الرسالة. أنت ما تجيش تكلمني طول النهار في رسالة عن مصر اللي بيحصل في مصر، ما احنا عارفين. أنا عايزك تجيب لي تجربة محترمة. النت النهارده يا أولاد بسم الله ما شاء الله أنتوا في نعمة. يعني احنا لما بنرجع لأيام ما كنا بنعمل أبحاث علمية، وأيام ما كنت بعمل الدكتوراه في أواخر التسعينات، لا كان في نت ولا كان في أي حاجة ولا كان في إمكانات. كل حكاية إن احنا ندور في المكتبة، ومرجع يمكن نسافر له القاهرة مرتين وثلاثة عشان أقدر أجيبه. ولو سمحوا لي النهارده أنت على مواقع الإنترنت أبحاث مراجع متعددة ومتنوعة، مصادرنا متعددة بالذات في مجال الاقتصاد يا أولاد. يعني في المجال الاقتصادي مراجعنا متنوعة والحمد لله متجددة، ما بين مؤلفات عامة، كتب زي كتاب الدكتور رضا عن مبادئ المالية العامة، أو كتاب الدكتور أحمد جمال عن مبادئ علم الاقتصاد، دي اسمها مؤلفات عامة. أبحاث منشورة، المجلات العلمية يا أولاد، في مجلات كتيرة دلوقتي نشرة الأبحاث فول تكست كاملة على شبكة الإنترنت. وادخل على الأبحاث دي، وخد من الأبحاث المرتبطة بموضوع البحث بتاعك واستعين بيه، وتعود ان انت تكتب فقرة لفلان والفقرة اللي بعدها لفلان آخر، وبالتالي هنا كأن في حوار جوه الصفحة. ازاي انت في ابحاث، انت في كتب لما بتقراها بتبقى مستمتع، وكتب لما بتقراها مش بتبقى عايز تمسكها. تخيل نفسك بتقرا كتابك انت، مطلوب يكون في ايه؟ يكون في افكار، ما يبقاش في رتابة. الرتابة ان انت تقعد كأنك بتسرد قصة. لكن لما تقول رأي إلا أن البعض الآخر في الفقرة اللي بعدها انتهى إلى كذا، كأن في إيه دي جوه الصفحة؟ حوار، كأن في خناقة، كأنك بتتفرج على فيلم. وبالتالي ده بيدي لك نوع من الجاذبية تقدر تواصل. عشان كده مطلوب منك تعرض رأي ورأي آخر، وفكرة أخرى. ومفيش ما يمنع أن أنت تختم الكلام ده بوجهة نظرك كباحث، تقول إلا أنني كباحث، إلا اعمل بصيغة المبني للمجهول. يرى الباحث بعد ما تعرض لآراء الآخرين، اتعود من دلوقتي يبقى ليك موقف، يبقى ليك رأي. أنا شخصيا بأحب ده، أحب إن ابني أو الطالب يتعود من دلوقتي يبقى له شخصيته. بس الكلام ده ما تقولوش من أول كده تبدأ الفصل أرى أو يرى الباحث، لا شكرا، استنى. بعد ما تعرض لأفكار الآخرين، والبعض انتهى إلى كذا، فيما انتهى البعض الآخر إلى كذا، بعد كده تقول ويميل الباحث إلى تبني الرأي كذا، وتقول ليه. مش مجرد أنت تقول يميل إلى تبني رأي كذا ونقطة، لا، تقول لي ليه أنت بتتبنى هذا الرأي. لأنه استند إلى كذا واستند إلى كذا واستند. يبقى أنت هنا بتعمل بحث علمي محترم، يبقى أنت كده بتتأسس بشكل طيب. يبقى إذا مصادرك المؤلفات العامة، الأبحاث العلمية المنشورة. شوف عندنا في الاقتصاد عندنا إيه كمان؟ التقارير المحلية والدولية، الريبورتس. عندي تقرير البنك الدولي، تقرير منظمة التجارة العالمية، تقرير معرفش منظمة كذا، منظمات إقليمية، مجلس الوحدة الاقتصادية العربية، صندوق النقد العربي، دي اسمها ريبورت، بيطلعوا تقارير. خلاص. غير كده أنا عندي كمان يا حضرات الكتابات الصحفية، بس مش أي كتابة صحفية. يعني الجرايد، واشنطن بوست، معرفش كذا، الايكونومست، اللي هي الحاجات اللي لها قيمة. ما تروحش تجيب لي مدونة وتقول لي فلان على صفحته على الفيسبوك أو على المدونة بتاعته قال كلمتين. ده لا يعتد به ولا تعتد به إطلاقا. ما تستندش له إطلاقا في أي بحث، لأن ده بيضعف من البحث بتاعك. لو أنا ببص كده في المراجع تحت لقيتك بتشير إلى صفحة على الفيسبوك أو كذا، لا، صفحات الفيسبوك فيها وجهات نظر وآراء وناس بتفرج عن نفسها، كلنا عندنا ده، لكن ماهيش مرجع علمي نستند له إلا إذا رجعت بقى للمصدر الحقيقي. إذا كان اللي اتعرض على الفيسبوك ده كان أصلا من كتاب، يبقى ترجع للكتاب مش تقول الفيسبوك. خلاص يا حضرات، أو التويتر أو شيء من هذا القبيل. فأنا عايزك في البحث، المشروع البحثي اللي هو من 100 درجة، تديله حقه بأن أنت تحسن الصنعة زي ما اتعلمت في مادة قاعة البحث. يكون في تقسيم وتنظيم وتوازن. ما تجيش في فصل وتعرض لي فصل مثلا في 10 صفحات والفصل الثاني في 30 صفحة، هنا التوازن مفقود. يبقى هنا انت الموضوع فلت من ايدك. انت واضح ان المادة العلمية هي اللي سيئاك، مش انت اللي سيئة. انت تسوي المادة العلمية لما تعمل التوازن، بحيث ان الفصل الاول مثلا 15، الفصل الثاني 16 17، ما اختلفناش. لكن ما تعمليش فصل 5 صفحات وفصل 20 صفحة. هنا دي ايد رجل طويلة ورجل قصيرة،
باين تماما ان انت مش متمكن من بحثك. يبقى اذا دي كلها ضابط. اشارة المرجع دي مسألة مهمة جدا. اشارات المراجع اللي انت بتشير لها في كل صفحة، ازاي بتشير للمرجع تحت كده تكتب اسم المؤلف، عنوان المؤلف، تمام، دار النشر او جهة النشر، تاريخ النشر، رقم الصفحة، تمام. ولو هتشير بعد كده للمرجع بعد كده في صفحة اخرى، انت اشرت للمرجع بالدكتور رضا عبد السلام، مبادئ علم الاقتصاد، دار النهضة العربية سنة 1900 وكذا ولا 2000 وكذا، صفحة كذا، كده الاشارة سليمة. هتيجي تشير للدكتور رضا بقى في صفحة 20 بعد كده نفس المرجع ده، هتقول ايه؟ دكتور رضا عبد السلام، مبادئ علم الاقتصاد، مرجع سابق، فاصلة، صفحة كذا، تمام. لكن امتى تقول المرجع السابق بقى؟ تقول المرجع السابق، انا لسه قايل لك من شويه، لو جيت في صفحه 20 وقلت او استعنت بنفس المرجع للدكتور رضا هتقول مرجع سابق. امتى تقول بقى الالف واللام المرجع السابق؟ المرجع السابق لو هتشير لذات المرجع اللي انت استعنت بيه في الفقره السابقه. يعني في الفقره الاولانيه اهو واحد تحت دكتور رضا عبد السلام، طب ما هي في الفقره الثانيه انت استعنت بيها من الدكتور رضا عبد السلام برضه، يبقى هتروح كاتب ايه؟ دكتور رضا عبد السلام، مبادئ علم الاقتصاد، المرجع السابق، ألف ولام التعريف، صفحة كذا. خلاص يا ولاد، يبقى الكلام ده كده واضح مفهوم على بركة الله. يبقى إشارات المراجع في الصفحات تنظم بشكل جيد جدا. ترتيب المراجع في نهاية البحث بتقسم وبتبوب، ما تحطليش سمك لبن تمر هندي وتنقي براحتك. تحط لي الأول المؤلفات العامة، أولا المؤلفات العامة اللي هي الكتب، ثانيا الأبحاث المنشورة، ثالثا التقارير، رابعا الرسائل العلمية الماجستير، أو تكتب ثالثا الرسائل العلمية، رسالة ماجستير استعنت بيها، رسالة دكتوراه استعنت بيها، وبعد كده التقارير. والتقارير ممكن تكتب تقارير محلية وتقارير دولية. تقرير البنك المركزي ده محلي، تقرير الجهاز المركزي تبع العامة والإحصاء محلي، تقرير البنك الدولي دولي، تقرير صندوق النقد الدولي دولي، وهكذا. وبعد كده في الآخر خالص، عشان كده تلاحظ احنا طالعين بالأهمية لغاية لما في الآخر خالص لو جايب حاجة من على شبكة الإنترنت، إذا كانت مؤلفات، مش تروح حاطط لي الرابط وبس، لأن ده بلاحظه يا أولاد وده خطأ أنا متأكد إن اللي سامعيني دلوقتي يقعوا فيه. تروح كل اللي أنت عامله حاطط الدبليو دبليو مش عارف إيه، حاجات كده غير معلومة. إيه فايدة ده؟ هو إحنا بنطلب منك تحط المرجع ليه أساسا؟ ليه في قائمة مراجع في نهاية كل بحث؟ هو إحنا مثلا عايزين ننزل لك، عايزين نقرفك، ولا الموضوع هدفه إيه؟ الموضوع هدفه إن اللي يجي بعدك، على افتراض إن أنت هتعمل رسالة ماجستير أو دكتوراه، تحط قائمة المراجع علشان اللي يجي من بعديك يواصل. افترض وانا ببص في رسالة زيد من الناس في قائمة المراجع بتاعته شفت اسم بحث كذا، اروح مباشرة عجبني البحث ده، اروح رايح على العنوان او مكتبة كذا واجيبه. يبقى اذا تقسيم المراجع في نهاية الرسالة مهم، وضع المراجع مهم. يبقى تقسمها التقسيم ده علشان في النهاية تتواصل رحلة البحث العلمي. الموضوع له ذل وله بهدلة وله قرف وله عايزين نقرفك، لا، الموضوع بنعلمك من دلوقتي. انت جيت خدت من الآخرين، ولهذا ناس كتيرة جدا بتشتري مؤلفات في المقام الأول عشان قائمة المراجع الغنية، لأنه بيقول لك أنا مش شاري البحث ده بس علشان اللي الدكتور كاتبه جوه البحث في متن البحث، من أول المقدمة لغاية الخاتمة، ده كلام الدكتور. لكن القيمة الأخرى في هذا البحث إيه؟ قائمة المراجع، لأنه وفر عليه مجهود يا بني آدم. قائمة المراجع في المجال اللي انت تشتغل فيه ده كأنه وفر عليك رحلة من بلد لبلد ومن مدينة لمدينة. ده يمكن انت تجيب قائمة المراجع دي وتقراها بطريقتك انت، وتفهمها بطريقتك انت، وتعيد تركيبها بطريقتك انت. وصلت الفكرة يا حضرات؟ يبقى إذن موضوع البحث وايه اللي بيتكتب وصيغة الكتابة ايه في البحث، المقدمة بتتكتب بزمن ايه والخاتمة بتتكتب بزمن ايه. ارجو ان المحاضرة دي ما تفوتوهاش لو تكرمت. المقدمة كالعادة احنا بنعلم ولادنا في قاعة البحث، المقدمة هي اخر ما يكتب في الرسالة. اخر حاجة بتكتبها هي المقدمة يا بني ادم. انت بتقعد تكتب الفصل الاول والفصل الثاني والمبحث الاول والمبحث الثاني وتكتب الخاتمة، وبعد ما تخلص دول كلهم اكتب المقدمة. ليه بقى؟ لان انت المفروض تكون خلصت كل حاجة علشان لما تكتب في المقدمة ما تفوتش حاجة. ولما تيجي تكتب المقدمة تكتبها بلغة او بزمن الحاضر والمستقبل. يعني المقدمة تقول تعرض هذه الدراسة، تتناول هذه الدراسة، يعرض هذا البحث، حيث سيتناول او سيعرض، يبقى بلغة الحاضر وايه والمستقبل. لكن لما تيجي تكتب في الخاتمة هتكتب برضو يعرض هذا البحث
أو يتناول هذا البحث، ولا تكتب بلغة الماضي أو بصيغة الماضي أو بزمن الماضي؟ لا، ده في الخاتمة أنا هتكلم بزمن الماضي. يبقى في الخاتمة تقول تناول هذا البحث أو تعرض هذا البحث فيما عرض الفصل الأول لكذا وعرض الفصل الثاني لكذا. لكن في المقدمة كنت بتقول إيه؟ حيث يعرض الفصل الأول لكذا ويعرض الفصل الثاني لكذا. وصلت؟ يبقى إذن دايما يا أولاد اللغة والأسلوب والأزمنة مسألة مهمة جدا. الجمل تبقى مظبوطة، اللغة العربية تبقى مظبوطة، الجمل تبقى قصيرة. اتعلم وحطها حلقة في ودنك. الجملة العربية تبدأ بالفعل، ولهذا تلاحظ بقول لك يعرض هذا البحث بزمن المضارع. يبقى بدأنا بالفعل. دايما الجملة العربية من جمالها إنها تبدأ بالفعل. يبقى تبدأ بالفعل مش بالاسم. خلاص؟ وهكذا. عود نفسك. احنا بنعلمك كل اللي احنا بندرسه في الماجستير ده علشان نتجهز ان شاء الله، نبدأ نجهز نفسنا. لما اقول لك اعمل رسالة دكتوراه انت خلاص معاك الادوات بتاعتك. زي ولد صنايعي كده بيفضل بلية كده طول الوقت قاعد يتعلم من المعلم ويديله صامولة ويديله مفتاح ويديله كذا، وبعد كده يقول له يا دوب صلح العربية دي. خلاص انا هقول لك اتوكل على الله روح صلح العربية، توكل على الله روح اعمل بحث. انت جاهز ان انا اطمئن ان انت هتقدر تعمل بحث كويس، بس ده يستدعي ان انت تتعلم ده والكتير اللي المفروض ان انت درسته في مادة قاعة البحث. انا مش عايز اطيل عليكم، لكن الكلام لابنائي في دبلوم القانون العام اللي بيدرسوا معانا المالية العامة او اللي مسجلين معايا في مادة المشروع البحثي، وطلابي وابنائي في دبلوم العلوم الاقتصادية برضو اللي مسجلين في مادة المشروع البحثي او ال 30 درجة بتوع مادة الطاقة النووية. الكلام واضح، الافكار واضحة، ايه المطلوب في بحث ال 30 درجة، ايه المطلوب في المشروع البحثي. ارجو ان تكون الرسالة وصلت، واطمئنوا تماما احنا معاكم وجنبكم. كل اللي احنا بنتمناه ان احنا نحس ان انتوا بذلتوا مجهود. للاسف اللي بيكذب على نفسه، واللي بيسرق واللي بيتعلم انه يسرق بحث علمي من دلوقتي استحالة انه يكمل كباحث مجتهد وان انت تنتظر منه عمل جيد. بالعكس، ده هيعتاد على انه يسرق الاعمال العلمية من الاخرين، وهو نفسه عمره ما هيكون فخور باي عمل هو بيعمله بعد كده، حتى ولو أشاد به الآخرين أو أطرأ عليه الآخرين. هو في قرارة نفسه لا يحترم نفسه. اتعود من دلوقتي من النهاردة، حتى لو البعض دخل في هذه السكة اللي بيعملوا أبحاث اللي بيكتبوا أبحاث، هؤلاء متسلقون، دول بياكلوا عيش، دول بيهدموك وبيهدموا المجتمع. إزاي هنتظر من واحد سرق بحث علمي إنه يصلح في هذا المجتمع؟ لا يا حضرات، زي ما بقولها لك أهو، اجتهد قدر ما تستطيع وإحنا في صفك في كلا الحالتين، لكن عايز أشوفك باجتهادك أنت. أتمنى لكم كل التوفيق وأشكركم شكرا جزيلا في رعاية الله.